السلام عليكم. بالله يتفرجوا في الكارثة ذي في مقبره البياض في كاف النحل. ولاد زناق. ولاد زناق. هاي اللي نتاع عذاب الموت يجبد فيها بالتراكش يتعيش فيه. تفرجوا بالله، السيد هذاك هيك الدار نتاعو، السيد هذا اللي يحب يستولي على المقبرة ذي نتاع الموت. تاع ولاد زناق عبد الكريم. كيف الحل قريب. عبد الكريم بن عبد الستار عبد الستار. هذا كريم يقولوا فيه. ليش هذاك يكتبوا؟ برا شوف القبور برا الوقت. امشي منه خويا العزيز، شوف القبور هذه كله فيها الفاميليا كلها. بتاع الموت، هاي العظام بتاع الموت. السي عبد الكريم هذايا حاب جاب تراكس وخرج، بدي يخرج في العظام بتاع الموت، حاب يزرع الزيتون. هذه كل حاب ياخذها هو، حاب ياخذها هو. كان ساعات كما ناس هكا ما يساش. بالله تفرجوا توانس. تفرج. تفرجوا، راح شوف عظام الموت. السيد هذا يستغل، جاب لها تراكس كله وحفر. هو هاي التحديد راهي محدد الجبانه نتاعنا هذه حتى كل شيء. هذه زرع الزيتون، هاي حط الزيتون، قاعد بس يحفر في الزيتون، هاي. حفر الزيتون، هذا حفر الزيتون راح وجاي. هذه كلها قبور راهي. هذه كلها قبور، جاب لها تراكس وحب يزرع الزيتون. كان هذا يجي ما يسالش. لا وري الزيتون. راحوا شوفوا بالله. الجبانه هذه عمرها اكثر من 200 سنه، جدود هاي الوالد. عظم الموت، حوالي 300 سنة الجبانه هذه عمرها. هاي الزيتون، تفرج في جبانه زارعين فيها الزيتون. زيتون. قرون، 5 قرون عندك. عندها 5 قرون. هاي الروز. هاي الروز. بالزيتون كيف. هذه جدودها ما جدودها مدفونة فيها. راح جاي، راح جاي، راح جاي، راح شوف الزيتون بالله، شوف، تفرجوا يا توانس. ها الزيتون، تفرجوا. برا هبطوا بالتراكس، حب يزرع الزيتون هذيك. قرب قرب. هاي العظام تاع الموت. السيد هذا يا سيدي ماكل الدنيا مستحر بالاخر. الجباني حب يفك هنا يزرعها هو زيتون. صور الزيتون، صور الزيتون، صور الزيتون. تفرجوا يا عباد ربي، تفرجوا يا عباد ربي في مقبره، تفرجوا، تفرجوا يا عباد ربي في مقبره بالتراكس يزرع في الزيتون. حتى كان جا مقيم هنا ما عندوش حتى شيء، دار بوه قبل هنا ما يسكنش حتى هنا هو. تفرجوا في العباد الكل، هذه جدودها مدفونة هنا، جاي يتلوش على القبور نتاعها اللي هزها بالتراكس. هاي العظام هبطها بالتراكس. تفرجوا يا توانس. هاي تراكس يا سيدي، جاب لها تراكس وشدت القبور كلها فيها. هذه وقتها جاب لها تراكس. لا لا، تفرجوا ها. وقتاش الشيء هذا؟ وقتها وقتاش؟ جاب لها تراكس هي وقتها. الجبانه ذي عمرها يجي 500 سنة. برا برا. حتى حد ما تعدى عليه. جاء السيد هذايا توكل عليه، حب سي عبد الكريم هذايا يحب يستولى عليه يزرع الزيتون. تراكس اللي دخلت هنا الجبانه هنا تحفر، هذه تراكس دخلت هنا وهذه موتة منها. تفرجوا بالله، نداء الى السلطات، بالله نداء تدخل العاجل. راه جاي نوريك العظام الاخرى. تفرجوا يا عباد ربي، تفرجوا. قال عندي فيها حجه. تفرجوا اقسم. قال عندي فيها حجه. قال عندي فيها حجه، ماني لاوج على الكنا على الكنوز وماني. الجبان عمرها 500 سنة عنده فيها حجه، ما فهمتش انا هي خلقت قبل ولا هو. تفرجوا يا عباد، تفرجوا. هذه عندها 500 سنين. معناها اللي عنده 100 توكاته ما عادش يدخل نكات يعود يدخل عنده بالضبط. 100 يجي يهزوا، راهو سي ما عرفش مش يفكر. هاكم تسمعوا في الاقوال الكل يا عنده سيدي. 100. راح نشوفوا الروس فين الروس. راح جاي فوق. هذه كلها قبورات، راهم دخلنا التراكس كل حبيبي يتبع بالتراكس. يا رسول الله. فوق راهو. امشي راح شوف هذه. بالله شوفوا العجب. 2020 رانا في 2021. العباد تتبرع، العباد تتبرع باراضي للجبانه والشخص هذا يحب يستولي عليها. فك فيها، مش يعمل فيها زيتون، مش يعمل فيها. لا شوف شوف. شوف ذيك فرحه. لا شوف. شوف هذه. هاي التراكس ايش خرجت. ها هذه موته. وريها وريها هذه. اخسر ها. هاتجي. ها سني. ها وراس. فرح شوف من هنا. مازال ما عندوش برشا ريتو. تفرجوا بالله، سي عبد الكريم هذا جايب تراكس ويخرج في الموت. رجع للقبر، رجع للقبر، خليه يتفرج الحاكم، خليه يتفرج. معناها اللي عنده 100 تبكات يخرجوا يدفنوا حدا دارو. الجبانه ذي انزلوا الواد لوحوه. هاي تعطوني الكلام. والله لا حول ولا قوة الا بالله، لا حول ولا قوة الا بالله. رجعوا تو في القبر. لا حول ولا قوة الراس إلا تشوف بالله. القبورات. لا حول ولا قوة الا بالله. هاي سيدي. هذه كلها راهم شاكي بهم ويهبطوا يبحثوا. والله مش الحاكم يبحث فيها. مش معقول والله. اي والحاكم راهو يهبط يبحث فيهم، راهو شاكي بثلاث اشخاص هنا يبحث خمس فيهم. اشخاص قاعدين يهبطوا ويبحثوا ويرجعوا. وحال قضيب جماعة قال مرة محبوا. ها الناس ولا تطول. وريهم هنا. راحوا جاي بالله. راح شوف العظام. تدخل العاجل بالله. شوف. رحنا هنا. هدي هدي بالله، هدي رضا. ها تراكس ها. خلي تبعد عاد حرام. ها تراكس ها. يا حول ولا قوة الا بالله، لا حول ولا قوة الا بالله. ها. لا حول ولا قوة الا بالله. هاي زرس هاي زرس. برا برا. حول ولا قوة الا بالله. هذه عظام الموتى. السيد هذا جايب تراكس ويحفر وحب يزرع زيتون ولا وجع الذب. حط له. مشي حل وزاد مشي يشكي بينا من فوق. فرجوا. حول ولا قوة الا بالله. بالله يتفرجوا، بالله يتفرجوا يا عباد. جا ربي، راحوا جاي. جا ربي التدخل العاجل في القضية هذه، جا ربي التدخل العاجل. راهي فما عباد باش تشد الحبس. حق باطل، حق باطل هكاك. قيس سعيد تندخل فالمشكلة. حل في المحاضرة بلومي بالله. معك حمزة البلومي بالله، شوف لنا حل في الجبانه ذي. عم صالح، عم صالح، تكلم كلمة، تكلم كلمة، قرب كلم كلمة. اطلبوا من السلطة الجهوية ووزارة الداخلية تنتظر وين اللي نحن في الجبل حبوا يفكون جبانه ويلوحوا الموت. المواطنين يلوحوه في البيت ما عندناش. حمزة البلومي يجيب لك حل. اي يحبوا يدفنوا العباد نزلوا وين ما عندناش. كم كريم لا تشكي بالمواطنين. مش يدخل العباد، مش يدخل العباد حق باطل. هاي القبورات من عام. ابعد شوي، ابعد شوي، ابعد شوي، ابعد شوي. هذه يصبروا فيها، هذه يصبروا فيها شكي بها. ينظفوا فيها كان كيفاش يشكي بها العباد هابطة تبحث. هذا يكبر جدا. راح شوف، راح شوف، راح شوف التراكس ايش عملت. راح شوف القبر هذا. دخل فستو. راح شوف التراكس كيفاش. دخل فستو. ها ها هذا قفل مازال جديد. ها وراح شوف ده. امشي جاي. ارجع جيس، ارجع جيس. لا جبانه اخي، احنا نكذبوا عليهم اخي. هاي العباد موجودة، هاي العباد موجودة. انا عندي شكون هنا راه يا سيد، انا عندي انا وامي واختي وخالتي وفميتي كل هنا قاعدين منزولين في الجبل. شوف الكره غادي اخوي، هو يحب يحفرها هذا السيد هذا، يحب يستولى على العباد هذا كل مرة. بلومي ياك حمزة البلومي يجيب لنا حل في الجبانه. نداء التدخل أنا عندي أنا العاجل. برشا غادي بعد طلع برا مغد. شو هنا صبرنا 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 صبرنا. شوف التراكس ايش عملت. شوف هذا زيتون صبرناه. امشي امشي. يجي نفرق بر ولا حاجة. ناس متطوعه تنظف في الجبانه. بالله يتفرج يا توانسة. شوف مشي جاب تراكس صبرنا. ويحل باب القبور. راح وجيه دور من يلاوج على الذب. راح وجيه دور من راح شيء. قولهم بالله نداء. وكل شيء بالملموس يا اخويا. فرج حب يدخل، حب يدخل عباد للحبس. حق باطل، حق باطل. هاي جبانه مدفونة فيها الام والاخت والبو والعم والجد من جد جد. هذا السيد هذا يا خويا حب يستولى عليها الجبان، يحب يخرج الموت نهزوا فوق وخلوه هو يقعد فيها. هذه جبانه ها قدامكم. تفرجوا يا توانسة بالله، تفرجوا يا توانسة. تفرجوا يا توانسة وشوفوا الدمار هذه الزحمة. فرجوا يا توانسة. هذا يحبوا يشكوا بالعباد قالوا. شاكي بيك من هنا. هذا يحب يشكوا بالعباد اللي قالوا كيفاش. إيه انت شاكي بيك من هنا. لا يشكي بينا على شبانه يحب يفك. امس برك يبحث. يا مس بركة يبحثوا، راهو فما شكون يبحثوا في القضية هذه. شاكي بهم حق باطل. اتهامات بالباطل زاد، اتهامات بالباطل، اتهامات باطل. تفرجوا العباد كيفاش، تفرجوا العباد كيفاش. سلام امي، لاباس؟ ايش عندك هنا يا امي؟ ها راجلي. ها هذا راجلك؟ مش حطوه تو. اه مش يفكها جبان امي. باش نحاولوا. اه مش يفكها، ما عندكم مش تحطوا على اولادكم تهني. انت هنيش تعملي له توا؟ قول ايش مش نقلعوا. ايه باش يفكوها لك جبان. اه مش يفك بيتي بحذاه امي، هنا بيتي بحذاه، بيتي بحذاه امي. باش نقلعوه تو، باش نقلعوه. لا لا ما يخليك حتى واحد بقدرة ربي. انت نداء من صلاة العاجلة تتدخل. هذا يبوي وهم لهنا وكل لهنا، حتى ما قعد شيء غاد زاد نحفر عليه. الله يرحمهم امي، وان شاء الله بقدرة ربي تو يدخلون الصلاة العاجلة في القضية هذه. عندنا عباد مش يدخلوهم حق باطل للحبس، 5 اشخاص شاكين بهم هكاك في اتهامات فارتة. هاو كبر جدو، هاو كبر جدو، هو ولا كبر جدو كبر بيو بالله. تكلم سالم، تكلم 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 سالم، تكلم. هذا يبين هو. شكون الشخص هذايا؟ هذا يبين هو. هذا يبوي السيد هذا اللي جاب تراكس وانا يحب يقلعها، هذه كله يحب يقلعها يزرعها زيتون، من يلوج على ثار ومن يلوج على يحب يحتلها. هذا يبين ما نجمش نعملوا. هذاك بويو، هذا وهذاك بويو جدو، وهذاك جدو، بارز. هذاك جدو. هو حاب يغور على الجبانه هذه، على المقبرة هذه. هذا جدو، هذا جدو مدفون هنا. هذا جدو، هذا جدو، هذا جدو، هو هذا جدو، هذا جدو، وانا بيو، هذا بوي، هذا بيو. اي بالله بجاه ربي انتظرونا، عملونا حل. بجاه ربي عملونا حل، رانا بالله العظيم راهي باش تحلى رقابني نكات بالحق، باش ذاك الموت ماشي. ما شوفونا حل، ما كاينش راهي ماش تقرب عاد العطلة تتفضل تو، شوفونا حل بجاه ربي. السيد هذا حب يفكنا، لا جبانه يا رسول الله حب يفك. بايو ما ربحت منه باش يقدر زيتون. زعما علينا لو ساقوا داخل الزيتون وشاكي بعرس. شاكي بعرس وشاكي بماليه هنا راهي. شاكي بيه وتهم العباد، تهمها فما شكون اللي تهمه. هذا بايو مات في بايو محطوط معنا في الجبانه. حكاية 2000 مات بايو. تفرجوا بالله، تفرجوا بالله، تفرجوا يا توانسة بالله.